Cette émission vous est présentée par Mia Trading International, grossiste alimentaire spécialiste de produits ethniques. أعزائي المشاهدين، السلام عليكم ومرحبا بكم من جديد مباشرة من مطبخنا اللي عودناكم فيه وصفات طبيعية خفيفة اللي كنتمنوا من عند الله يرقكم ويعجبكم. إذا بالنسبة للوصفة ديال اليوم اختارين لكم طبق رئيسي في التديام برانسيبال اللي هو عبارة عن كوتليت بويلي ونوازيت دانيو بسباغيتي دو ليغيم. إذا بالنسبة للطبق ديالنا اليوم إن شاء الله العنصر الرئيسي فيه هو الغنمي، يعني لي كوت دانيو. هاهما راه كنشريو ان كاري دانيو وكنديرو لها بياج، كنقادو كنحيدو ليه الشحمه والعظم وكنخرجو منه لي كوتليت. سينو راه ممكن تشريو عند الجزار مصايب مقاد. وبالنسبه للنوازيت دانيو جبناها من الكاري، راه هي هذه هي النوازيت، حيدنا ليها العظم، ها هي كتبان لكم. وهاد البلاصه هذه راه هي فيلي دانيو مينيون، ها هي حنا غنديروها على شكل رولاد دانيو. غنجمعوها هكا، غندير لها اون بتيت فارس، غندير لها اون بتيت فارس هكا. لا بتيت فارس ديالنا غتشوفوها مناش كتكون ان شاء الله في وسط الحلقه، ونفرسيوها وندروليوها ان شاء الله. وغنشدوها بلي كيردون راه عندنا، وكلشي غيطبويله في المقله. لا لي كوت لا الرولاد راه عندنا مقله، شويه ديال الملحه، البزار، شويه زيت الزيتون، عاد كندخلوها للفران تكمل الطياب ديالها. اذا اللحم هضرنا عليه على بركه الله. بالنسبه للكارنيتير خدينا لي ليغيم اون سباغيتي على شكل سباغيتي، خدينا الكاروت ها هو الي كوبي اون سباغيتي خضر، وخدينا النافي الي كوبي اون سباغيتي حتى هو، وخدينا الكورجيت حتى هي مقطع اون سباغيتي. ولكم كامل الاختيار تستعملوا انواع اخرى ديال الخضره بحال مثلا مونجيتو ولا لا ريكوفير ولا لا سبيرج ولا لي بوس دو سوجا. يمكن تستعملوا، راه هذه عباره عن غارنيتير ان بو ازياتيك، شويه اسيويه. اذا نكملوا الوصفه ديالنا اللي غنحتاج فيها كذلك جوج ضروسه ديال الثومه محكوكين، وغنحتاجوا بالنسبه لا بيرسياد. لا بيرسياد هي اللي غتشوفوا الخلطه اللي غادي نديرو، اللي غندهنوا بها لي كود ديالنا، وهي اللي غنديروا بها لا فارس لا غولاد. بالنسبه لهاد لا بيرسياد غادي نحتاجوا فيها الموطارد دي ديجون، ها هي، وغنحتاجوا لي غران دو موطارد ولا لا موطارد اونسيان، وغنحتاجوا واحد ربطه تقريبا ديال المعدنوس مهشيه، وغنحتاجوا للتزيين لا ديكوراسيون في الاخر هاد لي طوماط سوريز. غادي تشوفوا كيفاش غنديروهم ان شاء الله. غنقليوهم في العسل وغنبيكيوهم بلي كيردون صغيور. فاش كيتقلاو في العسل كندوزوهم في الزنجلان وكيعطيو واحد الديكور زوين. كاين اللي كيعطيوهم في لي طاباس. اذا نكملوا الوصفه ديالنا هضرنا عليها. غنحتاجوا شويه ديال لو روماران اللي هو اليزيل، شي حاجه للديكوراسيون، شي حاجه غنديروها مع الحشوه ديال لي كود دانيو. وغنحتاجوا هاد القطعه ديال الخيار، واحد شويه كوك للتزيين. ومن بعد بالنسبه لي زيبيس غنحتاجوا ان شاء الله الملحه والبزار. ها الملحه عندنا، ها البزار عندنا. وبالنسبه للنكهه باش نكهوا اللحم ديالنا والخضر ديالنا غنحتاجوا واحد جوج معالق ديال زيت الزيتون، وواحد الملعقه ديال زيت المائده. اذا على بركه الله اول عمليه غنديروها، غادي نديروا الحشوه اللي هو اون بتيت فارس اللي هي عباره عن لا بيرسياد. ها هي غنشوفوها كيفاش غنصايبوها. غناخذوا شويه ديال الربيع ديال المعدنوس مهشي، ها هو
فاش كنسمعوا لا بيرسياد يعني il y a des بيرسيل دودون، كاين البيرسيل، وغنضيفوا عليه شويه ديال الثومه ديالنا، ها هي، وغنضيفوا عليه شويه ديال زيت الزيتون وزيت المائده. درنا عليها شويه ديال زيت المائده، دابا نضيفوا عليها شويه ديال زيت الزيتون، ونديروا شويه ديال الملحه وشويه ديال البزار. اذا البزار ديالنا هو ان بانسي دو بوفر، هي، وغناخذوا شويه ديال الملحه كذلك، هي، ولكن الملحه غير شويه لان غنديروا لا موطارد اون دوبل، ولا موطارد راه كنعرفوها كتكون مالحه بزاف. وناخذوا الموطارد ديالنا دو ديجون، ها هي، ونضيفوا عليها شويه ديال الموطارد اونسيان، ها هي، يعني الخردل حبيبات، ونبدا نحرك في الخليط ديالي شويه بشويه باش تكون عندي ان بيرسياد، لانه هاد لا بيرسياد غادي ندير بها واحد لا كروت بالنسبه لي كوط والرولات دانيرو، وغندير به ان بتيت فارس. ايوا راه كتبان ليا بحال ان بات، بحال شي عجينه، ها هي، نخلطو مزيان. بون لا بيرسياد ديالي ها هي واجده عندي. اذا الرولات ديالنا ناخذوها غنحلوها، وناخذوا السكي ديالنا باش نوجدوها. شوفوا الطريقه، هاد لا غولاد راه كاينه في الكاري دانيو، كنحيدوها فين كنحيدو الضلعات، مي فيها واحد لابارتي فيها الفيلي دانيو، ها هو الفيلي دانيو، ها هو نقدر نحيدوه هكا. هذا هو لو فيلي دانيو، هو ألذ حاجه في الغلمي، هو هاد لو فيلي دانيو كنسميوه لو فيلي مينيون، لانه الغلمي عنده دو فيلي، البقري حتى هو عنده دو فيلي. اذا غنخليو هذا دو كوتي يقدر نديرو به الحشوه. غنجيو لهنايا غنحلو هاد لابارتي بحال حليتي ان بوش بالسكين، ها هي، باش نسرحها تولي بلاط عندي، نبراطيها شويه، يقدر ندير نكوادريها شويه هكا بو فاسيليتي لا كويسون، ها هي، وكنضرب عاوتاني هكا، هي، ها لا غولات ديالي واجده. دونك هاد الفيلي ديالو غنرجعو لبلاصتو فين حديدو، ها هو غنحطو هنا. اذا ناخذ لا بيرسياد ديالي اللي هي فيها 60 فارس، فيها لو بيرسيل، لي دو موطارد، السيل، بوفر والثومه، ناخذو شويه، نختار لا بارتي اللي غادي نروليه هكا باش تجيني سهله. اذا ها لا بارتي عندي واجده، ها الفيلي ديالي واجد، كنحطو هنايا، كناخذ هاد لابارتي، راه يقدر نجيو نحيدو اللي قاليتو، نحيدو هاد لابارتي هكا باش اللي قاليتو بها اللحم ديالنا يكون عندي قطعه صينيه مقاده. اذا غناخذو بالنسبه لا بيرسياد خصنا نردو البال، ما نحطوهاش هنا، خصنا تقريبا نحطوها في لو ميليو هنا باش تجي دايره، ها هي، لا بيرسياد ديالنا، ها هي واجده. كنحبس هنا بداك الطرف ديال الفيلي، ها هي واجده، وكنبدا ندرولي شويه عليا، ها هي، كندرولي، كيكون عندي هاد ليكسي باش ما يخرج ليا خصني نحيدو. بون هاد ليكسي باش ما يخرج ليا كدير ليه هكا، كنحيدو، جون ليف ليكسي، ها هو، وكندور. ها لا غولات ديالي واجده، محطوطه عندي واجده. دابا خصني كيفاش غادي نشدها؟ كاينين عده طرق، حنا اختارينا الكيردون، ها هو، كنجيو كنحشيو الكيردون بلاصه اللحم شويه حتى تيخرج لينا من هنا، ها هو شد، نتبعوه الاخر نفس الشيء، ها هو، ونتبعوه الاخر، اي انسي دو سويت. كاين اللي كيدير ليه لا فيسيل، كيفيس ليه بلا فيسيل، حنا درنا ليه الكيردون باش نسهلوا عمليه فاش غادي نحيدوها. اذا ها لا غولات ديالي بريسك واجده، ها هي،
ها هي واجده. بون لا غولاد ديالي واجده، كنحيد ليكسي ديال لافارس كنحطها في الجنب. بقاو لي هاد لي كوط ما غندير لهم لا بيرسياد حتى كنتيديوهم في المقله. اذا على بركه الله قبل ما نتيديو في المقله اول حاجه غادي نديروها اون فا ديماري لا غارنيتور. اذا لا غارنيتور غنديماريوها ان شاء الله بهذه الطريقه. غنشوفوا غنديروا شويه ديال زيت الزيتون ونخلطها بشويه زيت العود كنكوها بها، ولكن عاد درنا زيت الزيتون ودرنا عاونها بالزيت باش ما تحرق لينا زيت الزيتون، لانه هاد الخضر كيبغيو شويه الطياب. فوالا هادي غنحتاجها ندهن بها لي كوط ديالي و لا غولاد. اذا نشعلوا العافيه ديالنا على المقله ديالنا. اذا ها لابويل ديالي فاش غندير لي ليغيم اون سباغيتي، وها لابويل فاش غادي نماركي لي كوط ديالي. اذا المقله ديال لي كوط ندير فيها الزيت شويه، هي هادي ما نديرش فيها زيت الزيتون لانه لي كوط غيشدوا ليا الطياب شويه، الا شدوا ليا الطياب يعني غتحرق ليا زيت العود. اذا دير غير شويه ديال الزيت ونخليها تسخن شويه في انتظار نلوحوا لي ليغيم ديالنا. هاهما قربوهم حدانا، ها الليغيم ديالنا والثومه ديالنا اللي غنحتاجو والملحه والبزار. في انتظار تسخن المقله ديالنا نلوحوا الخضر ديالنا ونجدوا الطاوه ديالنا غنحطوها حدينا، هي فاش غندخلوا لي كوط للفران لانه غادي غير يتسيزاو ويدخلوا يكملوا حتى بالفران. اذا على بركه الله ها الزيت ديالنا سخنات، غنبداو بالخيزو نلوحوه هو الاول. ونسوطيو شويه بشويه، نخليوه شويه حتى يطيح لانه فاش غيطيح كيشد شويه هو الطياب. عاد كنتبعوا ليه اللفت، وفي اخر لحظه كنزيدوا عليه الكورجيت. اذا نضيفوا عليه اللفت ديالنا، وفي نفس الوقت نحاول ما امكن نسيزي لا غولاد دانيو ديالي. هاد لا غولاد خصها نحطوها مينيسيوزمون في المقله، نحطوها شويه. حنا الهدف ديالنا هو غير تماركا، غير تسيزا، اما الطياب راه غادي تكملوا في الفران. ونخلطوا الخضر ديالنا هادو راه كنحطوهم اكري كيكونوا خضرين، كنحطوهم كيطيبوا خضرين، وفي الاخير نضيفوا عليهم الكورجيت ديالنا. ها هي ونخلطوا الخليط كامل. فوالا ونقلبوا لا غولاد دانيو ديالنا، نقلبوها لجهه اخرى. كنحاولوا نشدوا هاد لا غولاد مزيان، كنشدها كنقلب لجهه اخرى. هي ونخليها شويه عليها تطيب على خاطرها، وهنا نحرك لي ليغيم ديالي. بالنسبه لهاد لا كارنيدي راه ما خصهاش تكون طايبه بزاف، خصها تبقى كروكونت لانه غنديروا بها واحد لوني، خصها تبقى كروكونت. فوالا بون نضيفوا عليها شويه د الملحه والبزار
الابزار ديالنا وشويه ديال الملحه وشويه ديال الربيع. البيرسيل هاشي ها هو البيرسيل هاشي ديالنا، ها هو لو بيرسيل كندرجعو عليه فوالا. ونبداو عاوتاني نصوطي من جديد ونحركو شويه. فوالا راه هادو لي ليغيم اون سباغيتي كيتكالو كروكونت. اذا ها الخضر ديالي نقصها العافيه ونشوفوا الكاري ديالي ها هو تيزا. دابا غادي نوجد لا بلاك اروتير فاش غادي يدخل الفران. نزيدها شويه ها هي فوالا، نزيدها شويه ونهز الكاري ديالي اللي هو الرولات دانيو نحطو هنا. في نفس الوقت نسيزي لي كوط اللي بقاو عاد ندير لهم لا بيغسياد. اذا ها لي كوط ديالي ما غندير لهم لا ملحه لا بزر لا والو، لانه في الاخر غندير لهم لا بيغسياد. اذا ها لي كوط ديالي غادي غير يتسيزاو شويه، حنا ما بغيناهمش يطيبوا، غادي غير يتسيزاو باش يلقاو فين يشدوا. ها ونهزو لا بيغسياد ديالنا من جديد فوالا. ليسونسيال هو انه اون فا جيست لي سيزيغ، لانه غادي يكملوا الطياب ديالنا في الفران. ونطفيو عليهم العافيه. لا كاريتي ديالي ها هي راه واجده، نطفي عليها حتى هي العافيه ها هي ونخليها دو كوتي. ونهز لي كوط ديالي نحطهم سير اناسيت باش ندير لهم لا بيغسياد ديالهم. اذا ها لي كوط ديالي دابا بقى ليا ندير لهم لا بيغسياد. بالنسبه لا بيغسياد لي كوط غنديرها غنستعمل لو بانسو، نستعمل جيست لو بانسو وغنستفها شويه مع الكاري دانيو. وناخذ اخرى الثانيه نفس العمليه كنحطها فوق الشحمه هاد البلاصه هي. يعني سون دي كوت اون كروت ديرب ولا اون بيغسياد. ها هي راه واجده، ها هي كتشوفوها ها لا كوت واجده. عندنا اون كروت دو بيغسياد كنحطوها حتى هي مينيسيزمون فوق الكاري. وبقى فينا الكوطي الاخرانيه نفس العمليه. كناخذ لو بانسو ديالنا كنديرو بيه اون كروت ها هي راه فاش غنحطوها في الفران ما غاديش نحركوها هكا. اون فا لا بوزي مينيسيزمون اي دوسموزمون ها هي راه هكا غطيب دابا في الفران. راه ما غنزيدو عليها حتى شي حاجه، ما غنحركوها ما والو. اذا في انتظار ندخلها للفران. راه الفران عندنا il doit être chauffé، خصو يكون سخون 180 درجه دافونس لمده 25 ولا 20 دقيقه. اذا على بركه الله ندخلوا لا غولات دانيو ديالنا ولي كوط ديالنا للفران. راه هو شاع ونتسنى واحد 20 دقيقه على ما يجود. اذا على بركه الله نديرو شويه ديال العسل في المقله ديالنا ونشعلو عليه باش نكراميليزيو لي طوماط سوريز. اذا ها هي المقله ديالنا غنشعلو عليها. ها العسل غنديروه في المقله يسخن. هو شويه اون فالو كراميليزي. ومن بعد نوجد لي كيردونات ديالي. راه عندي لي كيردون ديالي. الطريقه راه سهله جدا. كنشدو الكيردون كنغطسوه في وسط طوماط سوريز. ها هي كناخد شي طوماط سوريز ولكن على اساس لا طوماط سوريز تكون قاصحه شاده مزيان كيشد فيها الكيردون. نفس العمليه ها هي نعاودوها. ها هي ناخد واحد 6 د الحبات تقريبا. ها هما العمليه راه ساهله، غير خصنا نختاروا لا طوماط سوريز تكون قاصحه شاده مزيان باش الا وصلت لينا عسل
ما تحرقش. بون كنسخنوا العسل مزيان حتى تيسخن. وكنقربوا الزنجلان ديالنا حدانا حتى تيسخن. ها هو العسل راه سخن. كنهز ينتج بهذه الطريقه سهله جدا. كنطفي على العسل ديالي ونردو البال مع العسل، راه الا تحرق العسل كيولي خطر شويه. كنغطسو في الزنجلان ديالي وكياخذ هذا الشكل. ها هو كنحطوه حتى الاخر عاد تنخدمو به. ها هو نفس الديكوراسيون سميتو سوسون دي بارابلوي، كنقول لهم لي بارابلوي دو طوماط سوريز وسيزام. هما فاش غنحطوهم في التبصيل في التزيين باش ملي كيبرد العسل كيلصق الزنجلان مع لا طوماط سوريز. نفس العمليه كنكررها على بعض الحبيبات ديالي. والعسل كنديرو واحد الكميه قليله. هي هو باش غنزين الطبق في الاخر فوق لي غارنيتير. اذا ستاد لي بروشيت ديالنا هما حطينا وحده نزيدوها ماشي مشكل. اذا ها هما ستاد لي تيجي ديالنا واجدين. ونطوندون ايتيب الكاري ديالنا بقات لينا عمليه لا بريزونطاسيون اي لو دريساج. وغادي ندير واحد دوندولو. هاد الخياره غنخدم منها واحد دوندولو اللي غنبيكيو. راه سبق لينا درنا دوندولو. لي دوندولو كنشد الموس كندير دي زانسيزيون دو دون. ها هو شويه بشويه مينيسيزمون اي ارمونيزمون باش ما يتهرسش لي دوندولو ديالي. اذا هاد دوندولو ديالي كناخذ واحد ولا جوج. كناخذ واحد كنهز واحد طوماط سوريز كنبيكيها فيه. كنخليها حتى لاخر لحظه للتزيين. وكناخذ واحد العريش هكا كنخليه للتزيين في الاخر. اذا بعد مرور 20 دقيقه على لي كود ديالنا اللي دخلنا الفران راه يكونوا دابا طيبين. نخرجوهم ونبداو في الدريساج ان شاء الله. هما بين ها لي كوط ديالنا واجدين. ناخذوهم نحطوهم في واحد الصحن. هما ناخذوا الرولات دانيو ديالنا ها هي نحطوها في الصحن. ولي كوط هما واجدين. ولا كوط الاخرانيه. دابا غادي نبداو الدريساج ديال لا غارنيتير هي الاولانيه. نحيدو التزيين حتى لاخر لحظه ونحطو الغارنيتير ديالنا ها هي. غنحطوها صفورم داني تكون شاده في لو ميليو. راه هادو سوسون دي ليغيم كروكونت. راه ما كيكونوش طايبين بزاف. ils sont croquants. وناخدو اوراق اللي هما لي بيطال ولا لي طوماط سوريز ديكوراسيون. وناخدو لا غولات ديالنا نديبيكيوها نحيدو منها هاد لي تيجونبوا شويه. راهما ساهلين يتحيدوا شويه هما. وناخدو السكين ديالنا ها هو ونقطعو لا غولاد
دانيو ديالنا هي. لانيو لي فيلي ديالو ولي كوط ديالو خصهم يتكالو بريسك بين سينيو ا بوان، لانه لي مود دو كوسين كاينين، لي ستاد دو كوسين كاين بلو سينيو ا بوان بيان كوي، ولكن العلمي من الاحسن الفيل ولي كوط يتكالو بين سينيو و ا بوان، يعني باقي فيهم شويه ديال لي طراس ديال الدم. راهم كيقطعوا ها لي غولات ديالي، ها هما واجدين. كنجي كنحط واحد لا غولات، كنهز واحد لاكوط دانيو ديالي كنحطها حداه، وكنهز اون اوتر غولاد اخرانيه كنحطها حداه، وكنهز اون اوتر كوط دانيو كنحطها حداه. هذه هي لا غاسيون ا لي مونتير، ما نزيد عليه حتى شي حاجه، لانه لا غاسيون اليمونتير ديال لانديفيدي اللي يحتاج جسد الانسان ما خصها تفوت 220 غرام. لو ريست اون بو لو دريسي دوطر شوز، ها هو. ولكن كيبقى ليا هاد لو جي هذا ما خصنيش نضيعو، ها هو. بعدا سي تنجي كنديرو في كل كوط ديالي. بون بالنسبه لو دريساج الي بريسك فيني، بقات ليا غندير اون اوتر ديكوراسيون، شويه ديال العسل. غناخد شويه ديال العسل، ها هو، ندير به اون طراس، لانه راه عنده واحد لوغو اغردو، ها هو. كندير هكا وكنجرفو كلاصيك ديالي، وبقاو ليا هادو ديالي ندريسيهم. راه اختارينا هاد الحبه، ها هي. وبقات عندنا هاد لا طوماط سوريز واحد جوجات. كنجي لهنا الوسط كندير امبيك، وكنحاول ما امكن يبقاو لي كوط ديالي واقفين. وعندنا اون برونش دو لا مارجولين، ها هي. كنختار اون برونش دو مارجولين ما تكونش كبيره بزاف، كنحطها في الوسط. إذا الشكل النهائي ديال تقديم ديال الوصفه ديال اليوم، ها هي شفناه، ها هي كلشي قدامنا. إذا أعزائي المشاهدين، هذا هو الشكل النهائي ديال الطبق ديالنا اللي سمينا حنا لي كوط دانيو ايتا سباغيتي دو ليغيم. غير حنا استغلينا داك الكاري دانيو فاش خديناه، حيدنا منو لي كوط اللي هما هاد الجوجات، وديك لابارتي اللي فيها الفيلي ما بغيناش نضيعوهاش، ديناها وروليناها ودرنا لها اون فارس، ميم فارس اللي فيها اون بيغسيال اللي هي لا باز ديالها موطار دونسيان، موطار دو ديجون، بيغسيل، لاي وشويه ديال زيت الزيتون، وخلطناه وفرطيناه به. نتمناو ان شاء الله يروقكم هذا الطبق وينال الاعجاب ديالكم. راه ساهل، ما فيه حتى شي حاجه ديال التحضير كثيره ولا شي جهد، والطاغليات ولا سباغيتي دو ليغيم راه باينه، ليغيم بقاو كروكونت. والسلام عليكم والى حلقه قادمه ان شاء الله. Cette émission vous est présentée par Mia Trading International, grossiste alimentaire spécialiste de produits ethniques.